السلام عليكم. القصة اللي بسولفها لكم قصة غريبة حصلت وين؟ في هالمخفر هذا، مخفر القادسية. حصلت جريمة قتل. تقول لي يا أبو طلال أكيد يعني مجرم، أكيد يبي يقدم على القتل، مو غريبة. يا ريت إن مجرم هو اللي يرتكب الجريمة القتل. بتقول لي يا أبو طلال أكيد المجرم قتل أحد رجال الأمن، علشان كذي تقول غريبة. لو إن المجرم هو اللي قتل رجل الأمن، أنا ما عندي أرطق حين فوق حدر وبرجع البيت وكنسل الفيديو. تكلم يا أبو طلال، قول لي شنو الغريبة في الجريمة اللي حصلت فيها المخفر هذا، مخفر القادسية. اسمع السالفة. في 11 سبتمبر عام 2012 وصل بلاغ للعمليات منو؟ من رجال الأمن اللي في مخفر القادسية. قالوا لهم الحقوا علينا، ضابطنا أطلق النار على عسكري، والعسكري يداوم معاه بنفس الدوام داخل مخفر القادسية. الله أكبر. الضابط هو اللي أطلق النار؟ قال إيه نعم، أطلق النار على العسكري. شلون؟ قالوا عن طريق الخطأ. لا تستعجلون بالحكم، اسمعوا القصة للنهاية، نبي نعرف شلون أطلق النار على العسكري عن طريق الخطأ. قالوا زين العسكري وين؟ نرسل لكم إسعاف. قالوا لا، أحد رجال الأمن اللي هو زميلهم أخذ العسكري في محاولة لإنقاذه، وداه على طول، طار فيه المستشفى. قالوا لا أوكي. بلغوا، احضروا عاد القيادات الأمنية إلى المخفر، وله الدم اللي مالي الممر، ممر الأحوال، والضابط اختفى. يتصلون عليه تعال، ما يرد عليهم. مالكم بالطويلة. العسكري الطلقة وين جته؟ جته براسه، لكن كان للحين ينازع الحياة. بعد 6 ساعات بعد ما دخلوه غرفة العمليات وفي محاولة لإنقاذه، وصل لهم خبر وفاته في الساعة 6 فجرا. الرجال توفى الله يرحمه. بدأت التحريات والتحقيقات مع رجال الأمن والشهود اللي موجودين. استدعوا جميع أفراد الزامل اللي كان موجود في المخفر. كانوا 3 أشخاص الشهود. حصل تناقض في أقوال الشهود. 2 منهم قالوا أن الضابط كان ينظف السلاح وأطلق النار بالخطأ على العسكري. الضابط هذا رتبة ملازم أول، يعني نجمتين، والعسكري هذا وكيل ضابط، يعني 3 إشارات وفوقها نجمتين. طبعا تدرج العسكري يكون مثلا عريف، وكيل عريف، بعدين عريف، بعدين رقيب، رقيب أول، وكيل ضابط، كذي، ويوصل إلى وكيل ضابط. خلاص توقف رتبة العسكرية كعسكري. أما الضباط يبدأ من نجمة، نجمتين، 3، 4 وانت رايح، تاج ونجمتين، تاج كذي يعني. بالسلك العسكري الضابط هو مسؤول الأفراد العسكريين هذول. استغربوا رجال الأمن اللي هم الأدلة الجنائية، شلون الضابط كان ينظف سلاحه بالخطأ؟ شلون يعني بالخطأ؟ ما احنا عارفين. قالوا والله هذا اللي شفناه. هذول أول 2 أول الشهود. الشاهد الثالث اللي فجر مفاجأة، قال لا يبا، الحق حق، والشهادة هذه شهادة حق. الضابط قتل العسكري متعمد. شلون؟ قال أصلا راح وطلع السلاح من المخزن اللي عندهم في الدوام، وحط فيه ذخيرة، وأطلق النار على العسكري
من مسافة قريبة جدا بقصد القتل. يعني لو ان مثلا نقول عن طريق الخطأ، يعني يكون مثلا قاعد الضابط في مكان علشان ينظف السلاح، في احد ينظف السلاح في الممر؟ مستحيل، لان الجريمة حصلت في الممر. شغلة ثانية، الضابط لما ينظف السلاح ينظفه، يحط فيه ذخيرة بعدين ينظفه. يعني حتى اللي يفهم بالأسلحة يعرف انه ما يصير انك تحط الذخيرة وتقعد تنظف. اول شيء تحرص انه ما يكون فيه طلقات، وانت رجل عسكري، فهذه ما تطوف عليك الا اذا انت كنت متعمد انك تحط فيها الذخيرة. وليش اصلا الضابط ينظف السلاح؟ منو طالب منه الموضوع؟ هذا السلاح يعتبر يعني في امانة المخفر، ما يصير طلعه الا في مهمة معينة، وتكتب بالاحوال ان اليوم الفلاني الساعة الفلانية طلعت السلاح الفلاني. مو الدنيا مو فوضى. مالكم بالطويلة. بعد ما تم القاء القبض على الضابط وسؤال الشهود عن القصة اللي حصلت بين الضابط وبين العسكري قبل لا يطلق عليه النار، هني تكشفت كل الحقائق. طبعا الضابط كان ناكر، لا أنا عن طريق الخطأ، لكن الرواية اللي اكتشفوها رجال المباحث أن أصلا حصل مشادة كلامية بين الضابط الملازم أول هذا وبين الوكيل الضابط اللي هو العسكري قبل لا يرتكب الجريمة. شنو اللي حصل؟ هذا الملازم أول بالأساس كان عسكري، يعني كان رقيب أول، وحصل على الشهادة الجامعية ورقوه إلى ضابط، فصار ملازم أول. ما صار له شهرين ثلاثة ترى. والوكيل الضابط دائما حط في بالك، الوكيل الضابط هذا ما يوصل وكيل ضابط إلا رجل صاحب خبرة وقديم، ويعتبر أصلا خبرته تفوق خبرة يعني عدد كبير من الضباط. وكيل ضابط ترى مو مجرد عسكري، لا، وكيل ضابط هذا هو الخبرة واللي دائما يعتمدون عليه. يعني أنت تعطيه تقريبي أن المفروض هذا رتبته مقدم وفوق بخبرته، فدائما يتم يعني توكيل له بعض المهام، مثل أنه هو اللي يحرص على الدوام، من اللي مداوم من اللي مو مداوم، يخلونه دائما رئيس قوة إذا راحوا يداهمون مكان، دائما وكيل ضابط، لأنه رجل تعدى 30 سنة وهو أصلا خبرة في الدوام هذا. فهذا أول ما صار ملازم أول، الضابط أول ما صار ملازم أول صار تاتش بينه وبين هالوكيل الضابط، ليش ما تحييني التحية العسكرية؟ وعلى فكرة ترى احنا عندنا في الكويت التعامل العسكري يعني في أخوة أكثر ما هو عسكرية. نادرا جدا تشوف مثلا عسكري يحيي ضابط أو ضابط يحيي ضابط أعلى منه رتبة صراحة، إلا إذا كان يعني مثلا رتبة عقيد وعميد ولواء ما في مشكلة. أما الضباط بينهم، خصوصا ضباط شباب اللي توهم يعني تقديره واحترامه حق كبار السن من الرقباء أوائل والوكلاء وكذا، فما يكون بينهم هالرسميات هذه، العملية حبية يعني أخوية بينهم. لكن هذا الضابط تولج هالعسكري، ليش ما تحييني؟ والرجال يقول شنو انت تدور تحية انت؟ ايش تبي؟ صار تاتش بينهم. الموضوع مو بس تحية عسكرية، الوكيل الضابط هذا هو المشرف على الدوام من قبل قائد المنطقة، وبما انه صاحب خبرة وله يعني يعرف يدبر الامور خصوصا الادارية بخبرته، فحاطينه هو اللي يحضر من اللي داوم من اللي ما داوم. شاف الضابط طالع من الدوام بدون اذن، كتب له هروب عن العمل. لما رجع الضابط زعل، شلون انت تكتب فيني في دفتر الاحوال اني انا هارب عن العمل؟ وموضوع ثاني، ليش ما تحييني؟ يبي رد، هلا يلا حييني، انا مو ضابط وانت عسكري، حييني. فصار تاتش بينهم. تدخلوا رجال الامن اللي كانوا موجودين
وحاولوا انه يعني يفصلون بينهم، انه خلاص هدوا الوضع، الموضوع ما يسوى والشيطان دخل بينكم يا جماعة. المهم الوكيل الضابط كبر عقله وقام دخل مطبخ المخفر علشان يسوي شاي حق ربعه، توهم متعشين يبي يسوي لهم شاي ومنها يبي يفتك من الشر. بعد ما تدخلوا ربعه وكذا وانت الكبير وكذا، قال خلاص انا ما لي شغل. طلع وراح المطبخ. قام الضابط واخذ مفتاح المخزن اللي يكون دائما فيه الاسلحه، واللي يكون فيه الذخيره، واللي يكون فيه كذلك الكلبشات. فتح المخزن واخذ السلاح، واخذ 5 طلقات وعبى السلاح. ربعي يطالعونه مستغربين يعني، لكن ضابط يعني عادي يعني، اكيد رجل امن يعني، ما في مشكله انه ياخذ السلاح وكذا، يبي يشوفه، يبي يشيك عليه مثلا، ممكن. المهم شوي ويتوجه الممر اللي يكون فيه يعني جهة المطبخ، مطبخ المطبخ. اول ما طلع الوكيل الضابط من المطبخ على طول سدد له طلقة جت براسه، لانه كان من مسافة قريبة. كانوا يتخيلون انه ممكن على اللي صار بينهم، المشادة اللي بينهم، انه يروح يجيب سلاح ويقتله، مستحيل، ولا كان اصلا ما خلوه. على طول طبعا هرب من المخفر الضابط. زملاء العسكري واحد فيهم شاله على طول وحطه بسيارة وطار فيه للمستشفى. ومثل ما قلت لكم قعدوا 6 ساعات في غرفة العمليات، لكن ما الله قسم انه يعيش وتوفى الفجر. اثناء الكلام هذا وتحقيق وكيل النيابة في القصة، حضر احد اقارب الضابط وقدم اوراق للنيابة تثبت ان اخوه مريض نفسي. والله يا قصة هالمريض النفسي هذه، يعني كل ما تحصل جريمة يطلع لك واحد والله هذا مريض نفسي، ضابط يرتكب جريمة مريض نفسي، دكتور يرتكب جريمة مريض نفسي، طيار يرتكب جريمة. شو السالفة؟ ما أنا عارف شنو قصة المريض، اللعبة في سالفة مريض النفسي هذه. بصراحة لازم في قانون يحدد المريض النفسي. ترى مو كل مريض نفسي يروح يرتكب جريمة، ترى وايد في ناس مرضى نفسيين، بس مو لدرجة انه يوصل يقتل الناس، لا. ولا كان علوم الحين، هذا اللي يوصل مرحلة انه يقتل الناس هذا مريض يعني مصلع، انه يوصل مرحلة يقتل العالم يعني بدون لا وعي. لكن في كثير يعني مريض نفسي ما يقدم على مثل الافعال هذه، فما بالك لما يكون ضابط يار ولا دكتور ولا شخصية مثلا، ويطلع لك يقول لك والله هذا مريض نفسي. شلون صار الدكتور؟ شلون صار ضابط؟ شلون؟ فحتى لو انه صراحة مريض نفسي ياخذ عقابه، لأن مو كل مريض نفسي يوصل مرحلة اللي هي لا وعي وكذا. احنا ما نبي نندمج بعيد عن القصة. وكيل النيابة رفض انه يستلم الاوراق هذه، وسجل القضية قضية قتل. الموضوع في المحكمة اول درجة. بعد طبعا الضابط انكر في البداية، بعدين اعترف بالقصة كاملة. في اول درجة حكم الضابط بالاعدام شنقا، وكذلك ايدوه في الاستئناف، لكن في التمييز تم تعديل الحكم والغاء الاعدام، واكتفوا بالحكم بالسجن المؤبد للملازم اول، وبالتالي لازم طبعا تفنيش من العمل وغيره من هالامور هذه. لكن وزير الداخلية ايامها وكذلك رئيس مجلس الوزراء اعتبر الرقيب اول الله يرحمه انه شهيد الواجب، لانه فعلا كان على رأس عمله، وان الرجل قتل لانه يعني مارس عمله بكل جدية وما تهاون. الضابط طلع من العمل وسجل له هروب، وهذه كانت بداية المشكلة، فاعتبر أن شهيد الواجب الله يرحمه ويصبره هلا ويعوضهم خير. هذه نهاية سالفتنا.
والله يكفينا شر الغضب، وفمان الله، مع السلامة.